الاخوان، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غادي نصحوا ان شاء الله ليكزيرسيس 3 من ليكزامان دالجبر لا سوسيون نورمال 2017. بالنسبه لهذا العام ان شاء الله اللي كتضم لو كير و ليماج. غندير واحد الغابيل بعدا قبل ما نبينو بان لو كير دو اف انكلي دون لو كير دو جيرون اف و ليماج دو جيرون اف انكلي دون ليماج دو جي. عندنا بان لو كير دو جي هي واحد لونسومبل تكتب على شكل جي دو اكس، بحيث ان اكس ابارتيان ا اف. اف هي لونسومبل دو ديبار ديال لابليكاسيون جي. وبنفس الشيء بالنسبه ليماج جيرون اف هي جيرون اف دو اكس، بحيث اكس ابارتيان ا او. لو كير دو اف هي il existe واحد x appartient à tel que f de x égale 0f, car f est une application linéaire. De même, pour le cœur de gérant f, on a x appartient à e tel que gérant f de x égale 0g, parce que g c'est l'ensemble d'arrivée de l'application gérant f. نبداو بالنسبة للسؤال الأول. لو كير دو اف انكلي dans le cœur de gérant f. باش نبينو le cœur de f inclus dans le cœur de G en f, il s'agit de montrer qu'il existe un x appartient au cœur de f ou l'autre appartient au cœur de G en f. نبداو soit واحد x appartient au cœur de f. اش كيعني x appartient au cœur de f؟ يعني ان f de x égale 0 f حسب التعريف ديال لو كير هي لونسومبل اي، بحيث اكس ابارتيان ا تيل كو اف دو اكس ايكالا 0 اف. داكشي اللي درنا هنايا. نكملو باش نوصلو لو كير دو جيرون اف. يكفي ندخل الجي على ليغاليتي اللي عندنا دابا، يعني جيرون اف دو اكس ايكال جي دو اي دو 0 اف. عندنا جي اي لينير، يعني ان جي دو 0 اف غتعطينا 0 جي، يعني ان جيرون اف تساوي 0 جي. علاش درنا جي دو 0 اف تساوي 0 جي؟ حيت جي اي لينير عطاوها لينا في ليبوتيز ديال التمرين. هادي اش كتعني؟ تعني بان اكس ابارتيان ا لو كير دو جيرون اف. حيتاش قلنا لو كير دو جيرون اف هي جيرون اف دو اكس تساوي 0 دو جي. داكشي اللي لقينا. علاش قلنا اكس ابارتيان لو كير دو جيرون اف؟ يعني بدينا اكس كينتمي لو كير دو جي، في الاخر لقينا كينتمي لو كير دو جيرون اف. يعني من هنا غادي نستنتجو بان لو كير دو اف انكلي دون لو كير دو جي غون اف. دابا السؤال الاول ساليناه. نمشيو للسؤال ليكم نكملو ان شاء الله على لابارتي ديالنا. خصنا نبينو هاد المره بان لو كير دو جي غون اف انكلي دون ليماج دو جي. باش نبينو هاد لانكليزيون هذا خصنا ناخدو واحد العدد، واحد ليليمون ابارتيان ا ليماج دو جي غون اف، في الاخر خصنا نلقاو ابارتيان ا ليماج دو جي. سوا واحد y appartient à l'image de G en f. اش كيعني y appartient؟ يعني il existe واحد x appartient à 1 tel que y égale G en f de x égale G de f de x. On a x appartient à 1 implique ان f de x appartient à f de e. On a f de e inclus dans f. علاش f de e inclus dans f؟ parce que f c'est une application linéaire. l'ensemble de départ ديالها هو e vers l'ensemble d'arrivée f. هذا implique ان f de x appartient à f. يعني إذا أوبوزينا بأن x prime هو f de x appartient à f، alors donc y اللي كان عندنا قبيله كيساوي جيرون اف دو اكس يولي يساوي جي دو اكس بريم، حيث ان اكس بريم appartient à f. donc ان y appartient à l'image de g de le résultat. هنايا تمكنا